السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش نرجعوا kilométrage d'entretien للصفر. كما قلنا combiné فيه زوج تاع الازرار اللي من هيه واللي منا. تضغطوا على الزر اليمين قبل ما دير contact ومن بعد تشعل ال contact، تستنى الحساب هذا يرجع للصفر. هذه بطبيعة الحال نديروها بعد ما نبدلو زيت المحرك. وشغلو المحرك.